السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. درس اليوم راح يكون لا conjugaison تصريف. راح نشوفوا لي verbe de premier groupe au présent de l'indicatif، يعني راح نصرفوا لي verbe de premier groupe فاش في البريزون دو لانديكاتيف. دونك راح نشوفوا في الباراغراف هنا اللي مدوها لنا. دونك كاين دي verbe souligné اللي هو لو premier verbe سي constitue، terminaison تاعو شنو er، وكاين لو verbe veille terminaison تاعو e. Donc de quel événement ما يهمناش. À quel temps sont conjugués les verbes soulignés dans le texte. Donc les verbes sont conjugués au présent de l'indicatif parce que déjà في la 5e année شافوا le présent de l'indicatif. Est-ce le même sujet pour chacun d'eux. Donc est-ce que عندهم le même sujet. Donc هذا l'Algérie وهذا 6 infections. Donc هنا sujet راهو كيفاش pluriel يخلص ب s، وهنايا sujet راهو singulier. Dans l'infinitif de chacun des verbes soulignés. Donc l'infinitif de premier verbe veille هو veiller er à la fin زيدوا له er، وconstitue اللي يخلص ب ent نحو ent ونديروا er يولي constituer. هذا هو الانفينيتيف. الانفينيتيف هو الفيرب كيكون ماهوش مصرف ماهوش conjugué. À quel groupe appartient-il. Donc les deux verbes مادام يخلصوا ب er في زوج donc sont des verbes de premier groupe، لانه لي فيرب دو بروميير جروب هما لي فيرب اللي يخلصوا في الانفينيتيف كيكونوا ماهمش مصرفين ب er. كاين فيرب واحد اللي هو لو فيرب aller هو صح يخلص ب er بصح سي ان فيرب دو تروازيام جروب ما يهمناش هنايا. دونك كنا شفنا دونك باللي هنا سوجي تاعو سينغولير واش درنا له ال، والالجيري هنا نقدروا نرومبلاسيوها il و elle دونك اللي هو تيرمينيزون او تاع سينغولير. هنا درنا له او انت علاش باسكو سوجي راهو بلوريال يعني رومبلاسيو هنا اون انفيكسيون سينغولير تاعها ال افيك اس سي بور سا زدنا لها او انت. لو كان نروحو نشوفو لي زوتر تيرمينيزون اللي نقدروا نزيدوهم. Donc les verbes soulignés dans le texte sont conjugués au présent de l'indicatif. Ils appartiennent au premier groupe. Donc les verbes قلنا راهم في البريزون وهما منضمين نقدروا نقولوا ولا كيفاش نقولوا محسوبين مع les verbes de premier groupe. On forme le présent de l'indicatif des verbes du premier groupe en ajoutant au radical les terminaisons هذول. يعني لو راديكال وشنو هو الفيرب بلا ما نديروا له الاو ار. مثلا هنايا لو راديكال دو فيرب كونستيتوي واش نديروا باش نعرفوا لو راديكال تاعو نحو الاو ار الاخرى والباقي هو لو راديكال كونستيتو. يعني باش نصرفوا حنا لو فيرب كونستيتوي في البريزون اول شيء واش نديروا نجيبوا لو راديكال والراديكال انو نحو له الاو ار نفاسيو او ار اللي جايه في الاخر واش نزيدوا له les terminaisons du présent de l'indicatif يعني ونزيدوا له les terminaisons. donc وشنو هما les terminaisons لو كان نروحوا نشوفوهم. هذا هو لو سوجي يعني terminaison كيفاش يزيدوا على حساب لو سوجي اللي عنده في لا فراز. اذا كان لو سوجي تاعو جو واش يدير ينح او ار ويزيد او. اذا كان لو سوجي تاعو تو واش يزيد ينح الاو ار ويدير او اس. il ولا elle ينحل او ار ويزيد او. اذا كان في لا فراس تاعو كاين لو سوجي نو واش لازم يدير ينح او ار تاع الفيرب ويزيد او ان اس. vous يزيد او زد. il avec s ولا elle avec s يزيد او ان تي. دونك هادو هما لي تيرمينيزون اللي لازم ليلاف يحفظهم على حساب لو سوجي. دونك هنايا اغلبهم ثاني نشوفهم باللي اذا لقى سوجي من هذون سهل عليه انه يكونجيغي الفيرب يزيد واحد من هذو لي تيرمينيزون. مي المشكله لما يلقى جروب نومينال يعني كيما لي فراز هذو اللي عندنا هنايا واش قلنا سيز انفيكسيون. دونك سوجي هنايا ما كانش ني جو ني تو دونك يحصل فيش من طون واش من تيرمينيزون يزيدوا. دونك راح نوري لكم هنايا كيفاش يعرف واش من تيرمينيزون لازم يزيدها. دونك تبعوا معايا.
يعني قلنا اذا كان ما كانش سوجي من هذون لي برونون بيرسونيل واش يدير ليليف؟ دونك يشوف لو جروب نومينال تاعو كيما قلنا هذا هو لو جروب نومينال سوجي ديجا لو جروب نومينال سوجي هذا هو. دونك كيفاش يعرف واش من تيرمينيزون زيدها؟ لازم حاجه من الزوج. اذا كان دونك هنا الجروب نومينال واش فيه ديتيرمينون اللي هي اداه التعريف و لو نو. لا فراز هنا سي انفيكسيون وراه ديتيرمينون هذه هي اداه التعريف سي و لو نو انفيكسيون. نفس الشيء هنا l'Algérie الابوستروف هنايا سي لو ديتيرمينون وهذا سي لو نو. واغلب لي فراز نصيبوا باللي نلقاو جروب نومينال في لا فراز سوجي، يعني ماشي راح نصيبوا دائما لي برونون بيرسونيل هذون. لازم لهذا نفهموهم مليح. قلنا لو جروب نومينال جينيرالمون واش فيه ديتيرمينون اداه التعريف اللي تجي في الاول و لو نو. مثلا لو غارسون لو هنايا سي لو ديتيرمينون و غارسون هي لو نو. دونك هذا لو سوجي لو غارسون دونك لازم علينا نشوفوا لو ديتيرمينون هذا اذا كان لو ان سو مون ton son set دونك هنايا نعرفوا باللي السوجي تاعنا راهو سينغولي يعني مفرد. باش نروحوا نرمبلاسيوه اما بإيل ولا ال، يعني احنا وعدنا إيل و ال نفس التيرمينيزون ما يهمناش. دونك سوا رمبلاسيناه بإيل ولا بآل تيرمينيزون هو او. يعني اذا لقينا واحد من هذول لي ديتيرمينون نعرفوا بلي إيل باسكو يكون ماسكولين. اذا لقينا واحد من هذول لي ديتيرمينون وكاين بزاف واحد اخرين دونك نستعملوا ال. يعني اذا كان لو جروب نومينال هنايا نشوفوا مليح الديتيرمينون تاعو ما فيهش اس على فا ولو نو ميم هنا ما فيه لا اس لا اكس دو بلوريال، واش نديرو؟ نرمبلاسيوه ديريكتومون باغ إيل ولا ال، يعني رايحين نزيدوا له تيرمينيزون او. اذا الجروب نومينال كان بلوريال يعني واش نشوفوا؟ الديتيرمينون هنايا لو كان نشوفوا يخلص باس يعني بلوريال. لو نو تاعو لو نو هنايا ميم واش نشوفوا في التيرمينيزون تاعو يخلص باس سوا اس ولا اكس هما لي مارك دو بلوريال. ديريكتومون نروحو نرومبلاسيوه بإيل افيك اس ولا ال افيك اس. ديتيرمينون لي دي شوفوا في الاخير تاعو اس لي اس سي اس في الاخر مي تي سي. دونك هذو كاع يخلصوا باس يعني الديتيرمينون اذا كان يخلص باس ولو جروب لو نو تاعو ثاني يخلص باس نعرفوا ديريكتومون بلي هذا الجروب نومينال راهو بلوريال ونروحوا نصرفوه كيما نصرفوا مع السوجي إل افيك اس ولا ال افيك اس. والتيرمينون اللي نزيدوه وشنو هو؟ او ان تي. يعني اذا لقينا سوجي برونون بيرسونيل ما يهمناش، اذا لقينا برونون بيرسونيل من هذون سهله نحو او ار ونزيدو واحد من التيرمينيزون هذو. مي اذا كان جروب نومينال عندنا زوج لي تيرمينيزون نقدروا نستعملوهم او ولا او ان تي، يعني اما السينغولي اما البلوريال. كيفاش نعرفوا السينغولي ولا البلوريال؟ ديتيرمينون اذا كان بلوريال ولا نون تاعو بلوريال يخلصوا باس ولا اكس ديريكتومون ندو الكونجيغيزون تاع او ان تي نديرو التيرمينيزون تاع او ان تي. اذا كان سينغولي ندو التيرمينيزون تاع السينغولي اللي هو او. كنشوفوا هنايا كيما شفنا في لا فراز هذه l'Algérie دونك ال ابوستروف باسكو كاين فوايل هنايا هاو يبدا با درنا سينغولي علاش باسكو ميم لو نو هنا ما يخلصش باس. هنايا سي زانفيكسيون لو كنشوفوا ديتيرمينون فيه اس في الاخر ولو نو ثاني فيه اس، لهذا واش زدنا لو فيرب او ان تي يعني صرفناه كيما يتصرف لو بلوريال. نشوفوا اكزرسيس عندنا كيلكو فيرب هنايا جو براتيكي يخلص ب او ار. باش نصرفوه واش نديرو؟ كيما قلنا نحو او ار واش نزيدو او. tu regardes عندنا او ار وعندنا لو سوجي tu واش نديرو؟ نحو او ار ونزيدو او اس.
il عندنا يخلص ب er نحو er واش نزيدو e nous le verbe parler واش نديرو نحو er واش نزيدو o n s هذا هو le verbe في présent de l'indicatif عندنا le verbe aimer vous نحو er واش نزيدو ez écouter عندنا elle avec s واش نديرو نحو er ونزيدو ent هادو هما لي فيرب او بريزون دو لانديكاتيف حاولوا ديروا دي زيكزارسيس للدراري باش يتعودوا على لا كونجيغيزون